السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشباب، لبس عليكم بخير. إذا اليوم في هاد لا سيري دي زيكزارسيس كتعلق بلا لوسون ديال لي سوليسيون اسيد اي لي سوليسيون بازيك وكذلك لا كومبيسيون ديال لي ماتيريو اورغانيك. اذا هاد التمارين مهمين بزاف بالنسبة لكم لأنهم تقريبا مراجعة شاملة ديال الدرس ديال الكونترول الثاني، يعني بالنسبة للدرس الثاني والثالث اللي داخل عندنا في الكونترول الثاني. مهمين هاد لي زيكزارسيس لان الاسئله ديال الكونترول كتكون على هاد الشكل. دونك نبداو ليكزارسيس الاول، كوريجي لي ريبونس فوس، يعني صحح الاجوبه الخاطئه. اذا عندنا بور ميزور لو بي اش دون سوليسيون اون يوتيليز لو بابيي بي اش او متر، يعني باش نقيسو البي اش ديال واحد لا سوليسيون كنستعملو ورق البي اش او المتر. شنو هو متر؟ دونك كنقولو البي اش متر. اذا هذا هو التصحيح، نقولو البي اش متر هنا. La question de si le pH est inférieur à 7, lequel pH sera 7, et pH inférieur à 7, la solution est neutre. Donc, lequel pH sera 7, la solution c'est acide. Donc, à des khata, on écrit acide. Très bien. La matière organique est essentiellement constituée d'atomes de carbone C et d'atomes d'oxygène. حنا كنعرفوا ان الماده العضويه لا ماتيغ اورغانيك كتكون بالاساس من الكربون اي ماشي الاكسجين لكن الهيدروجين اي الهيدروجين يعني خصو يكون فيها لي زاتوم اللي خصهم يكونوا فيها اش والسي، الكربون والهيدروجين. هذه الماده العضويه. لو فيغ اي ان ماتيريو اورغانيك. الحديد ماده عضويه؟ لا، لأن ما فيش الكربون وما فيش الهيدروجين. دونك نو اورغانيك، اورغانيك حديد مادة غير عضوية، نو اورغانيك. لا كومبيسيون دو بابيي دون لو اي لو ديوكسيد دو كربون، يعني الاحتراق ديال المواد العضوية كينتج عليه لو ولو ديوكسيد دو كربون. صحيح، هذه ما عندنا ما نصحو فيها. تري بيان. انسويت كلاسيي لي ماتيريو سويفون. عندنا هاد لي ماتيريو هادو، عندنا فين كلاسيون في الطابلو شنو فيه ماتيريو اورغانيك وفيه ماتيغ نو اورغانيك، ولا ماتيغ اورغانيك وماتيغ نو اورغانيك. دابا نشوفو الماتيغ الاولى. شوف المعيار، الماده اللي غنلقاو فيها سي، الماتيغ اللي غادي نلقاو فيها الكربون سي ونلقاو فيها الهيدروجين راها ماده عضويه. صافي. دونك هادي واش فيه الكربون والهيدروجين؟ لا ما فيش. دونك غادي يكون هنا فيه الهيدروجين ولكن ما فيهش الكربون. الثاني فيه الهيدروجين والكربون؟ لا، دونك غيكون نو اورغانيك. هذا الثاني فيه الكربون والهيدروجين، دونك راه اورغانيك. لو بابيي كيما ملي كنديرو لا كومبيسيون، ملي كنحرقوه كنلقاوه بحال هنا. هو قالك لو بابيي كينتج عليه لو و لو ديوكسيد دو كربون، ولو فيه اش الهيدروجين وديوكسيد دو كربون فيه الكربون. دونك لو بابيي راه سي اون ماتيغ اورغانيك. دونك لو بابيي نديرو هنا. لو فيغ نو اورغانيك، ما فيش الكربون والهيدروجين. الكويفر كذلك ما فيش الكربون والهيدروجين. هذا ما فيش حتى هو الكربون والهيدروجين. لو بي او هذا سي اون ماتيغ اورغانيك. علاش؟ لاننا ملي كنحرقوه كينتج الماء، و باش تفهموا ملي كنحرقوا الماده، هاد الماده هادي كينتج لها اش دوزو بحال هنا، بحال الورق. حتى الورق كينتج عليه اش دوزو كينتج عليه سي او 2. اذا هاد الماده الاولى فيها الهيدروجين والماده الثانيه فيها الكربون. اذا هاد الهيدروجين والكربون راه جاو من البي او. دونك البي او راه ماده عضويه. دونك هادشي اللي غنديرو هنا. البي في سي حتى هو ثاني ملي نحرقوه غنلقاو نتجو هاد الشوج، دونك حتى هو ماده عضويه. اش جي ان او 3 هذا نو اورغانيك لان ما فيش الكربون والهيدروجين. اش سي ان اورغانيك لان فيه الكربون والهيدروجين. سي 4 واحد العارضه هنا، سي 4 اش 10 هذا فيه الكربون وفيه الهيدروجين، دونك وبالتالي فهو ماده عضويه. هذا راه ماده عضويه. ربما قال درتو هنا ياك؟ لا، راه ماده عضويه. هذا يعني قلت ماده عضويه وضغطت هنا، لا راه ماده عضويه. اش سي ان غاز سيانور ديدروجين، هذا ماده عضويه. سي اش 4 ماده عضويه لان فيه الكربون والهيدروجين. ان اش 2 نو اورغانيك. سي اش 2 اورغانيك، اذا هنا لان فيه الكربون والهيدروجين. سي اي نو اورغانيك. سي اي او 2 نو اورغانيك. هاد الماده هذه سي ماتيغ اورغانيك لان فيها الكربون والهيدروجين. شنو اخر؟ هذه نو اورغانيك هنا لان ما فيهاش الكربون والهيدروجين. هذه اورغانيك لان فيها الكربون والهيدروجين. تبارك الله عليكم. تري بيان. ليكزارسيس 3. L'exercice 3, c'est dit pour vérifier le papier
pour vérifier le papier est un matériau باش نتاكدوا ان لو بابي راه واحد الماتيريو اورغانيك. بغينا نتاكدوا ان الورق انه ماده عضويه. اون رياليز ليكسبيريونس سويفونت. عندنا التجربه هذه، عندنا لو بابي كنحرقوه، درنا واحد لونطونواغ هنا باش نشوفوا دوك لي برودوي اللي غينتجو، درنا لو سيلفات دو كويفر ها هو هنا، ودرنا واحد الفلاكو هنا ودرنا فيها لو دو شو. اول حاجه لاحظنا لا فورماسيون دو لابي سور لونطونواغ، لاحظنا ظهور واحد القطرات من هنا عفوا سور هاد لي باروا هاد لونطونواغ اللي كاينه فوق ليكسبيرونس على شكل داير لونطونواغ. لاحظنا ظهور واحد القطرات من الماء لي بي، ظهروا لنا واحد القطرات من هنا. الحاجه الثانيه لو دو شو سو تروبل، هاد الماء ديال الجير اللي عندنا هنا تعكر، زيد شنو اخر فيمي نوار. كذلك لاحظنا صعود واحد الدخان اسود من ديك لا كومبيسيون ديال الورق اللي عندنا هنا. حنا عندنا هنا الورق ياك كنحرقوه، لاحظنا ظهور فيمي نوار وظهور قطرات من الماء، وكذلك لو دو شو سو تروبل. لا كيسيون الاول اسيدي قال لك كيل انديكاسيون دون شاكون دي زيكسبيريونس. هاد لي زيكسبيريونس هادو اش كتقول لي؟ هادي لانديكاسيون الاولى اش كتقول لينا؟ فيمي نوار عفوا فورماسيون دو لابي، يعني تكون قطرات من الماء سور لونطونواغ، يعني انه لا برودكسيون دو لو، يعني كاينه لو parmi les produits. L'eau de chaud se trouve donc le dioxyde de carbone، يعني كاينه مع لي برودوي لو ديوكسيد دو كربون. الثالثه فيمي نوار، يعني الكربون، داك الدخان الاسود كيعني انه parmi les produits كاينه الكربون. لا دوزيام كيسيون سيتي لي نون دي رياكتيف. شكون هما لي رياكتيف؟ عندنا حنا شنو حرقنا الورق، دونك لو رياكتيف الاول هو الورق. الرياكتيف الثاني هو لو ديوكسيجين، لاننا فين كنحرقوا الورق كنحرقوه في لو ديوكسيجين. اذا دائما الرياكتيف الثاني اللي تيكون مع لا ماتيير اورغانيك هو لو ديوكسيجين. عقلوا عليها. الثالث سيتي لي نون دي برودوي افيك لور فورميل شيميك. لي نون هاهما مكتوبين، ها الاول الثاني الثالث. اذا الاول لا فورميل شيميك ديالو هي H2O. الثاني لا فورميل شيميك ديالو هي CO2. الثالث لا فورميل شيميك ديالو هي شكون؟ هذا الثالث هو الكربون، ما عندوش فورمول شيميك وانما عنده سامبول اللي هو السي. واضح؟ مزيان. عندنا داك السؤال الرابع، لا كيسيون 4 écrire le bilan de cette réaction. ملي كيقول لي اكتب لو بيلون، دونك شنو عندي بابيي اللي نكتب ليكواسيون كامله. عندي لو بابيي، شكون الرياكتيف الثاني؟ هو الديوكسيجين. شنو كينتج على لا كومبيسيون؟ كينتج على H2O بلس CO2 ياك بلس داك الفيمي نوار اللي هو الكربون. دونك هذا هو لو بيلون دو لا رياكسيون. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. تري بيان. اون باس ندوزو déduire la question 5, déduire les noms des atomes qui constituent dans le papier ou bien qui existent. Ça dépend des questions اللي كيتكرروا بزاف. Quels sont les atomes qui constituent اللي كيكونوا لينا ou bien qui existent dans le papier. C'est la même chose. Donc la question 5 عطينا سيدي قال لك شكون هما لي زاتوم اللي نرجعوا، شكون هما لي زاتوم اللي كاينين في الورق. هذا هو السؤال. باش نعرف انا لي زاتوم اللي كاين في الورق، اذا كنطبقوا داك لا لوا ديال لا كونسيرفاسيون لي زاتوم، يعني لي زاتوم اللي خصهم يكونوا في لي رياكتيف خصهم يكونوا في لي برودوي. دونك شكون هما لي زاتوم اللي عندي في لي رياكتيف؟ كتب لي اتوم وحده هي هذه اللي كاينه في الاكسجين، هي او. وهنا شحال من اتوم كتب لي؟ كتب لي الهيدروجين. شنو كيبان لي اخر؟ كيبان لي الاكسجين، ها هو كاين هنا وكاين هنا، وكيبان لي الكربون كاين هنا وكاين هنا الكربون. دونك هادو هما لي زاتوم. دونك هنا في لي برودوي عندنا ثلاثه لي زاتوم، وفي لي رياكتيف عندنا ان اتوم وحده. دونك هاد الهيدروجين والكربون منين جاو؟ هاد الهيدروجين والكربون منين يكونوا جاو في نظركم؟ اذا جاو من لو بابي. دونك لو بابي شنو علاش كيحتوي؟ كيحتوي على الهيدروجين والكربون. وشي اللي هو جاوبنا عليه هنا اللي كنتو عاقلين، قلنا ان لو بابي هو راه سي ماتيير اورغانيك لانه فيه الهيدروجين والكربون. حنا دابا شفناها في ليكسبيريونس. مزيان. دونك الهيدروجين نكتبوها دابا، الهيدروجين اي لو carbone, l'hydrogène et le carbone. La question 6, le papier est-il un matériau organique? Oui. واش هو مادة عضوية؟
طبيعة الحال علاش أسيدي؟ كار il contient لأنه il contient يحتوي car il contient quoi؟ الهيدروجين لأنه فيه الهيدروجين وشنو أخر أسيدي؟ لأن فيه الهيدروجين وفيه الكربون et le carbone لأن فيه الهيدروجين والكربون. زيد la question 7 citer quelques gaz et les dangers qui peuvent être liés à la combustion des matières organiques. شنو هما الأخطار اللي كينتجو على احتراق المادة العضوية؟ وهادشي بغيتكم تجاوبوا عليه في لي كومونتير. مزيان. Très bien. La question ou bien l'exercice 5. L'exercice avant 4. Un élève ajouté واحد التلميذ l'exercice 4 نجاوب عليه هو الأول. واحد التلميذ أسيدي مال هو التلميذ خدا 80 مليلتر من الماء الخالص وضافها لواحد لاسيد اللي البي اش ديالو كيساوي 3. Que se passe-t-il pour la valeur de pH؟ دونك بالنسبة للسوليسيون اسيد ملي كنديرو لهم لا ديليسيون شنو كيوقع لو بي اش؟ دونك لو بي اش كيرتفع، لو بي اش اوغمونط. دائما بالنسبة للسوليسيون اسيد البي اش ديالهم كيرتفع ملي كنديرو لهم التخفيف. تري بيان. شنو كنسميو هاد العملية؟ كنسميوها لا ديليسيون. عقلوا على هاد الكلمات الله يرضى عليكم، كلمات قلال ضبطوهم. Très bien. L'exercice 5. On considère les solutions suivantes. عندنا des solutions هادو. Avec quel moyen on a mesuré le pH des solutions؟ اش من appareil استعملنا هنا باش قسنا ال pH ديال هاد لي solution؟ واش لو بابي pH ولا ال pH متر؟ الجواب واضح لأن القيمة بالفاصلة، لأن القيمة مضبوطة. Donc l'appareil qu'on a utilisé suit le pH car la valeur est précise. Donc le pH mètre. L'appareil qu'on a utilisé, le pH mètre. اكتب la justification soit تقول car la valeur est précise ou bien تقول les valeurs sont avec la virgule بالفاصلة. Très bien. La question الثانية classer les solutions dans le tableau en solution acide, basique ou neutre. يعني هاد لي سوليسيون نديرو نزيدو واحد الخانات لتحت، هذا خانة اوا ونقولوا هاد لا سوليسيون البي اش ديالو كيساوي 7 دونك راه نوتر. تري بيان. هذا البي اش ديالو قل من 7 دونك راه اسيد. هذا البي اش ديالو كبر من 7 دونك راه بازيك. هذا البي اش ديالو كبر من 7 دونك راه بازيك. تبارك الله عليكم. هذا البي اش ديالو كبر قل من 7 دونك راه اسيد. هذا البي اش ديالو كي داير كبر من 7 دونك راه اسيد. تري بيان. 3. Identifier la solution la plus acide. شكون هو لا سوليسيون لا بلوز اسيد هنا؟ هو اللي يكون قريب للزيرو. شكون هو اللي قريب للزيرو؟ شحال عندي من سوليسيون اسيد؟ عندي هذا اسيد وشنو اخر وعندي هذا اسيد. دونك شكون هو اللي بلي اسيد ولا بلوز اسيد؟ هو بي. دونك فين حنا في لا كيسيون هذه؟ دونك بي لا سوليسيون بي. Identifier la solution le moins acide. Donc le moins acide هو هو اللي عنده هو اللي عنده 5.0. 5.0 عمركم سمعتوها؟ هي 5. تري بيان. ولكن هنا سا ديبون لا كيسيون واش الاستاذ تيقصد لي سوليسيون كاملين ولا كيقصد على سوليسيون اسيد؟ بما ان قال لي موا اسيد كيقصد لي سوليسيون اسيد دونك غيكون اما اذا كان كيقصد لي سوليسيون كاملين شكون هو اللي غيكون موا اسيد؟ هو اللي غيكون، ولكن بلا ما نقول لكم الهضره باش نبداو لي سوليسيون اسيد كنقارن لي سوليسيون اسيد وكنشوف شكون هو الاخف فيهم. مزيان. 5. Identifier la solution la plus basique. شكون هو لا سوليسيون لا بلو بازيك؟ هو لا سوليسيون بازيك اللي عندها البي اش كبيره. دونك هو هذا 13 ياك هو اللي عنده البي اش كبير. دونك 13 هو دي. Identifier la solution le moins basique. La solution le moins basique هو لا سوليسيون بازيك اللي يكون قريب للسبعة. دونك فين هو لا سوليسيون بازيك اللي قريب للسبعة؟ هذا 9 وهذا 11 وهذا دونك هو اف. Très bien. L'exercice 6. Si on fait brûler un morceau de PVC, حرقنا دابا سيدي ال PVC, elle se forme 4 corps purs. تكون لنا 3 الأجسام. شكون هما 3 الأجسام؟ غنعرفوهم. 4 ماشي 3. هما الأول الكربون، الثاني ديوكسيد دو كربون، الثالث فابور دو يعني الماء، والثالث كلورور ديدروجين اللي هو HCl. Quels sont les réactifs؟ Les réactifs سيدي هما ال PVC. ماشي مشكل. اجي هنا نجاوبو هنا لان ليسباس مبقاش لينا. دونك
لي رياكتيف والله عندنا الرياكتيف الاول هو البي في سي بوليكلورور دو فينيل. وشكون هو الرياكتيف الثاني هو اللي تيحقق هو لو ديوكسيجين. يلا كتب الاول بي في سي والثاني لو ديوكسيجين. لا كيسيون الثاني كيل سون لي برودوي دو سيت كومبيسيون. لي برودوي هما هاد الربعه الكربون ديوكسيد دو كربون ولا فابور دو اي كلورور ديدروجين. زيد شنو اخر لا بريزونس دو سيغتان اي فاسيل ا بروفي. قال لك فاسيل انا نعرفو وجود بعض منهم. شكون هما؟ بحال الكربون هذا ساهل كنعرفوه. علاش؟ باش كنعرفو داك الفيمينوار داك الدخان الاسود. زيد شكون اخر؟ وهو تيبان لنا قطرات من الماء. اما لو ديوكسيد دو كربون والكلورور ديدروجين هادو خصنا حتى نديرو بعض التجارب عاد نبقاو نكشفو عليهم. اكسبليكي كومون. كيفاش اكسبليكي كومون؟ انا بعدا ما عرفتش هاد اكسبليكي كومون، ما عرفتش نشرح. واش غنشرحو هادي لان داخله يعني لا نشرحو كيفاش فاسيلمون ابروفي ولا ما عرفتش نشرحو. المهم الا نتوما فهمتوا جاوبوا على السؤال في لي كومونتير. ما تنساوش راه عندكم فلاشين ديالكم المحليات، وكاين اللي بالتصحيح وكاين اللي عاد يكون التصحيح ديالهم في المستقبل. وكذلك ما تنساوش الكونترول الثالث. الكونترول الثاني راه تبارك الله القناه راه فيها جوج بالنسبه لكل مستوى. كذلك الكونترول الثالث غيكون غدا ان شاء الله تبارك وتعالى الاحد. ستكون هناك نماذج بالنسبه للكونترول الثالث. والى ذلكم الحين استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.